لا هذه خليتك كريمه نهتك هاي تبغاكي بها فاشله كانت هي بتمشي عمرو سنه ولا هاي كده ثم هذا فين سنه هذا ده زيو عايز له يوم بس صورني ده كار بتاع هذا ده ورث هذا كده هذا بارك كده قال هي اصلا كريمه كان واقف بابا إذا دبل ما الناس كيف يجال فرق طريقه كمان قد ما كسان يجي بدري اللي هو كيلو قوي بس هو دايم يعيش شيء انا بحر سے دور ہوں میں اس سے تیرے کتنے کون ہے لا سبعين جت كيف زي ما قلنا زي روتين ما زي كلام كنا ما تي بس بس روتين ما راح أجي ما رفعت هذا في عمر ياسين ما يسمى هذا كل ما شاء الله بدي بدي أقرأ يعني فرق له حرام حرام ولا شيء كذا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد जी अल्हम्दुलिल्लाह ये मैं पैदल मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से 30 किलोमीटर दूर मस्जिद कुबा में पहुंच चुका। तकरीबन यहाँ आते आते मुझे आधे घंटे से कुछ ऊपर लग गया।